خمسة. افتكرتني دلوقتي؟ عرفت امتي بعد السنين دي كلها؟ تواضعت وجيت برجليك لبنت الشبراويشي البلدي اللي من ايدين سيد كولونيا لحسن نعيما. امال فين البت كوكونات وكارولين ودايورجد اور ومتين واتناشر وسر فيكتوريا وجوشي؟ هما ما جوشي معاك ليه؟ ما نفعكش مش كده؟ طلعوا سكة ريحة حلوة انما فعل مفيش. جيت للجدعة، قولها يا توتو، الجدعة اللي هتقف معاك في شدتك، اللي هتاكل اللي يفكر يهاوي بناحيتك. استني يا كوكو، بيقولوها اختارها قوية ربما يأتي يوما وتكون هي جيشك الوحيد. بالظبط كده، عشان كل اللي قلتي ده يا كوكو انا جيتلك وعارف انك جدعة واصيلة ومش هتصديني ولا تكسفيني. حلو، الاعتراف بالفضل حلو يا توتو، بس انا ايه اللي يضمن لي بقى بعد ما اقف معاك والغمة تنزاح ما تسيبنيش وترجع تبص على الفرنساوي يا بتاع الخواجات يا مستكبر؟ كلمتي، اقفي جنبي بس وانا مستحيل ارميكي. سبرتو، كلامك كله بيطير من قبل ما تنطقه يا سبرتو. طب ليه كده؟ طيب انت تكتب عليا. اكتب عليك ايه لمؤاخذة؟ تكتب عليا كولونيا خمسة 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 كوفيد كيلر. كولونيا ثلاث خمسات، ارجع للي يحميك.